قال عليه الصلاة والسلام: إذا دخل رمضان فتحت أبواب السماء وغلقت أبواب جهنم وسلسلة الشياطين. قال صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. ونزول القرآن فيه إيماء لهذه الأمة بالإكثار من تلاوته وتدبره. وكان جبريل عليه السلام يدارس فيه نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم القرآن، فلما كان العام الذي توفي فيه عرض عليه القرآن مرتين، فيورثه ذلك جودا فوق جوده المعهود صلى الله عليه وسلم. فكان عليه الصلاة والسلام إذا أنفق أجزل، وإذا منح أغدق، وإذا أعطى عطاء من لا يخشى الفاقة، ويستقبل رمضان بفيض من الجود، وكان أجود بالخير من الريح المرسلة.